قالوا شيوعيين، علمانيين، أعداء الدين. يوم السلام عليكم ورحمة الله، رجعت لكم تاني موضوع عثمان داقي جيرس. وانتوا عارفين الحاجات اللي كانوا بخوفونا بها أيام بداية الثورة. يا أخي كلمة جميلة جدا إنك تقول أيام بداية الثورة. شفت يا ابني إحنا في ثورة سبتمبر، يعني لما طلعنا على الحكومة وكنا بنتظاهر في شنبات، أيام جميلة والله. المهم نرجع لموضوعنا. في أيام بداية الثورة كانوا بخوفونا بالأمن والأمان، أمان أمان، زعزعة الأمن. أحس سقطت وما عجبنا الرئيس جابوه بداله برضه سقطناه. كلام شنو تاني؟ طبعا في كمية من الناس فاهمين انه الناس اللي لغاية حسي معتصمة في القيادة العامة ده ما الا عددية من الصعاليق ما عندهم موضوع عطالة، قاعدين هناك بيعطلوا في عجلة التنمية وهم عثرة في تقدم السودان وما عندهم صبر. وات اول حاجة احنا 30 سنة ما في اي عجلة بتاع التنمية ولا تقدم ولا اي حاجة. ثانيا كوبري الحديد ده ما كان قافل، يعني ما كان قافل، فيه صيانة أكتر من سنة. في زول فتح خشمه. كوبري كوبر ده ما كان ده رجع، قالوا فيه فيران بتقرضوا الكوبري، في زول فتح خشمه. ودائما الحاجات دي معليش يعني مع احترامي لآبائنا وخيلاننا وأعمامنا، الحاجات دي كلها بنسمعها من الجيل الكبير. قبل لما كنا بنمرق مظاهرات كنتوا بتقولوا صيع، بتحرقوا لساتك، ما حتعملوا حاجة، أسقطنا النظام. حاليا في شنو يعني كلام كتير شنو يعني، وعارفين إنه التغيير ده ما بيجي بالساهل. يعني زيتنا طلع نحن في المظاهرات دي من شهر 12 البدت دي لغايه حسي اخيرا الناس قدرت تسقط البشير، رغم انه ما في ضمانات لغايه حسي انه سجنوه في سجن كوبر صحيح ولا قاعدين بيلعبوا علينا. فشنو الناس دي ما بترجع بيوتها الا مطالبها تتحقق. بعدين المطالب دي كلها مطالب يشملها الدستور ويشملها القانون. اصلا الناس دي لو كانوا خارجين على القانون ما كان قدروا يسقطوا حكومتين يا حبيبي. فانت قاعد في بيتكم قاعد بتنقنق، ما داري نسمع صوتك حسي عليك الله معلش. طيب الناس دي مرقت من بيوتها ليه؟ الناس دي مخليه شغلها، مخليه اسرها، وطالعه قاعده في شارع القياده العامه بتبيت في الشارع ليه؟ قدرت اعمل مقابلات مع كثير من الشباب الموجود حاليا في الشارع المعتصم في القياده العامه، اسمع ارائهم، اطلعهم من بيوتهم اصلا شنو وهم عاوزين شنو يتحقق عشان يقدروا يرجعوا بيوتهم. من اهم الحياة اللي انا مرقتني انه انا عايش في دولة في عام 2019 لما نطلع برا بحيث انه انا لسه في سنة كم 60. داير البلد دي تكون من اعظم الدول. الليلة دولتنا من سلة غذاء العالم بقت دولة بتشحت حياة كثيرة. عملتنا واقعة في الارض ومستشفياتنا كعبة. الليلة انا قاعد في البلد دي متأكد تماما بالنظام القائم ده او النظام السابق ده انا ما حقدر اوفر حياة كريمة لا لي لا لأسرتي. لكن لو النظام ده كان فيه عدل وفيه مساواة وفيه صحة وفيه تعليم، وأهم حاجة التعليم، منهجنا التعليم بتاعنا ضعيف والصحة منتهية والاقتصاد بتاعنا منتهي، حنكون أحسن دولة كيف؟ عشان كده احنا مرقنا عشان مؤسساتنا تكون قوية، عشان دولتنا تكون قوية، وعشان نكون أحسن دولة في العالم. وعندنا المقومات وعندنا المخ وعندنا الشباب، لكن الكيزان معطليننا بالواضح كده، والله معطليننا، ما بخلوا الناس يتقدموا قدام، دايرين يتقدموا هم بس ويلموا قروشهم بس. ونحن ذاتنا ما دايرين قوش، احنا دايرين نقدم البلد دي ونشوف الناس مبسوطين. يعني مرقنا عشان اخواننا الطيبين وعشان اطفالنا الجايين، ما اكثر من كده. طبعا من اكبر الدلائل انه النظام السابق الفاشل ده ما سقط الى يومنا هذا هو تشغيلة الاعلام بتاعت ديل داعم منو، ديل شيوعيين مدعومين من فرنسا، مدعومين من بريطانيا. بار في لندن اسمه قرد الغلوتية، هناك في لندن بيقعدوا بتتحرك منه المظاهرات. ده البار ده اللي بتتحرك منه كل الأنشطة برضه ماسكينه الشيوعيين. بس برضه للمصداقية في قروش قاعد تجي للمعتصمين في القيادة، في ناس قاعد تجي توزع موية، في ناس قاعد تجي توزع أكل، ده كله ليه؟ أنا شغال في اللجان بتاعة الميدان هنا، ماسك لجنة بتاع الطعام بنشتغل عشاء. والله من يوم 6 ده نحن طلعنا وما كنا بنحلم بإنه حيحصل كده. طلعنا انه خلاص حنطلع مظاهره زي اي مظاهره حتكون غير. انا شخصيا كنت مؤمن انها هي حتكون غير، لكن ما حتكون ملياريه زي ما بيقول. بعد ذاك في اول ساعتين من الاعتصام انا كنت شغال براي، حسيت انه الشمس حاره جدا، الساعه كانت 2، حسيت انه الناس دي عطشانه، فاشتغلت حاجه عفويه كده، بمشي لكل الناس بهتف فيهم يا جماعه كلموا الناس البره الجايه
تجيب معاها قوارير مويه. ثاني يوم لما خلاص الناس قررت تعتصم والناس تبي، بقى اصحابي الناس اللي قاعدين برا السودان يقوموا يضربوا لي، بيقول لي يا مصطفى والله احنا نفسنا كان نكون معاك، لكن ما عندنا طريقه نصلكم، لكن احنا ممكن نقدم مساهمه. يقول لهم يا جماعه والله عندنا مشكله بتاعت مويه، عندنا مشكله بتاعت اكل، احنا المفروض نوفرها للمعتصمين دي عشان احنا نقدر نستمر اكثر وقت من الاعتصام. خلاص في لحظه من اللحظات انا فجاه بقت التليفونات تطايرش، يعني ناس اللي في السعوديه بيضرب، اللي في قطر بيضرب، اللي في امريكا بيضرب. نحن الليله هسه انا سموال ده دفعتي اكثر من 12 نفر قاعدين في السعوديه، كلهم دفعه واحده نفسهم يشاركوا، لكن بهناك بحكم الشغل والالتزامات والكفيل زي ما انت عارف الحياه دي، فبرسلوا لنا قروش عشان نشتري اكل، نشتري مويه، نشتري سندوتشات. الليله الناس اللي في البيوت اللي ما قادرين يجوا بيرسلوا، الناس اللي في شغالين في الشركات في المحلات الكبيره اللي عندهم التزام قوي بالشغل بيرسلوا قروش، بيرسلوا دعومات في شكل مويه، مرتبات، فرشات، حاجات الناس بتستفيد منها في ارض الميدان، مشمعات عشان الناس تستظل بها من الشمس بالنهار. دي الدعومات اللي بتجينا، فما افتكر انه يعني دعومات خارجيه دي اذا هو كان قاصد بها الجهات مثلا سياسيه او دول ثانيه، فالحاجه دي من راسه. أنا السؤال ده طوالي قاعد يجي من الناس اللي ما عندهم وطنية، الناس اللي أصله ما اشتغلوا في حياتهم من غير مقابل. فالنظرية بتاعت إنه الحاجة دي معمولة تطوعيا كده، معمولة عشان ترفع اسم البلد وعشان تعلي شاني أنا السودان. فالنظرية دي ما بتقع عليهم في راسهم، يعني أصله ما حصل في حياته كده، قاعد عمل له حاجة لله في لله. فلما نشوف له زول تاني قاعد بيعمل له حاجة لله، الموضوع بيدخل في قلبه الريبة، الشك. عملنا ستوكات كبيرة من الأدوية اللي نحتاج لها هنا في العيادات في العيادة. عملنا صيدلية مركزية فيها ستوكات الحمد لله شبه ما عندنا نواقص. أنا واحدة من الناس عندي صيدلية جبتها من صيدليتي، لمينا شير من الأهل من المعارف من أهلنا البر السودان، أي جاتنا قروش، رسلوا أدوية، رسلوا بخاخات، الحاجات اللي بيقدروا عليها. يعني أي إنسان هنا يتبرع أو جاب لنا دواء أو دفع لنا قروش عشان نشتري دواء هو سوداني مؤمل في وطن جديد، عايز تغيير، عايز يدعم الثورة، عايز الاعتصام ده يستمر لحد ما تتحقق مطالب الشعب والثوار. التبرعات انت هسه ممكن في قاعده دقيقه يجيك زول يقول لك شير للدواء. هسه معظم الناس اللي هنا ديل معظم الاطباء ما سياسيين اصلا ولا اي حاجه، معظم الناس جايين عمل تطوعي. في الزول اللي بيجي من قروش بيقول لك يا اخي دي 1000 جنيه معاه ساعدوا بها، دي 2000. في مثلا صيادله بيجيبوا دواء مجاني. في ناس هسه مثلا بيجي ناس الدعم ديل ناس متطوعين، بس زول بيجيب مويه بارده، زول بيجيب تلج. طيب انت حاسس السؤال انا بدي اسالك ليه، انت تعبان وجاي من بيتكم ليه فوق كم يعني الكلام ده كله؟ والله يا اخي بص، عانينا ما فيه الكفايه 30 سنه، واصلا يعني لو ما نحن كلنا طلعنا وجينا وساهمنا وتعبنا وساهرنا وغيره عشان نغير الوضع ده ما ينفع. فعند الطريقه الوحيده اللي احنا نسلكه بكل الوسائل وكل الطرق عشان نقدر نغير الواقع، ونعيش في واقع ووطن معافى يسعنا جميعا. أسي الشعار في الميدان عاوزين ضمان يا برهان. ما لم تجد ضمانات ونشوف بعيوننا هذه الضمانات وقادة النظام القديم معتقلين، مهم نحن يكون عندنا برهان إنه الحكومة الانتقالية الجديدة دي بدأت تمشي صح. لو كان مدني كان ممكن نمشي، العسكري عنده قوة ممكن يمسك بها أبد الآبدين زي عمر البشير قاعد على راسنا 30 سنة، ما في زول قدر يقول له تلت الثلاثة كم. ليه؟ لأنه عسكري عنده القوة وعنده السلاح وعنده منصب والكرسي عجبه. ما في زول عجبه إنه يقعد في الشارع ويبيت في الشارع وخلي أهله وخلي شغله عشان يعتصم أو عشان تجمع المهنيين. قال كلنا عندنا مسؤولياتنا وعندنا أهلنا، وبس دارين حقنا يظهر وببيان وببرهان كلنا حننصرف. في بداية المظاهرات نحن عملنا مظاهرتين 3 طوالي، عملت لنا قانون طوارئ. الواحد بيمسكوه من المظاهرة بالصباح بيدخلوه السجن الظهر، بيحاكموه العصر طوالي ويدفعوه غرامات والسجن. شنو يعني غالبكم ناس 30 سنة قاعدين بينهبوا فينا تحاكموهم على الأقل اسجنوهم قدامنا كده أي حاجة. فمن بداية ثورتنا القريبة دي احنا شفنا قتل، تعدي على حرمات المنازل، ده ورانا مدى صعوبة نجاح ثورتنا دي. فما ممكن بعد ما وصلنا للي وصلنا له ده كله نخليها ونرجع بيوتنا.
في النهايه بقول لكم شكرا لكم للمتابعه، وشكرا لكل الناس المعتصمه في ميدان القياده العامه لغايه ما يرجع علينا حقنا. الليله يوم 18 ابريل، لو فاتتكم يوم 6 ابريل ما تفوتكم يوم 18. ها شوفكم في الميدان. في النهايه بقول لكم شكرا لكم للمتابعه. مع ضوء عثمان، تاقي جرس. السلام عليكم. وقالت نانسي عجاج لو خوفنا راح وطريقنا مرصوف بالثبات ومشينا للحرية صح، لابد أكيد الفجر جاي وضياه عيد ونعود عزاز زي ما مضى.